متابعينا الكرام، ان شاء الله تكونوا بخير. اليوم رجعنا لكم بأحلى تحدي اللي هو شو يا عدنان؟ يفرجينا عدنان حركات الزنباز، وخليكم معنا لتعرفوا شو راح نسوي. ما رح نطول كتير بالمقدمة وانتظرونا. رجعنا لكم. يلا عدنان ابدأ بأول حركة. بعدين بس شوي خليني اسويها من هون. 3 2 1 go. اصلا تتشقلب. بس لا تتعلموا مني الا من تكونوا بنادي زنباز، بس اختي علمتني الزنباز. يا شاطر في الحركة هاي. تعليم تعليم الفلخ كمان هاي. هاي بس هلا بنسوي استنى. استنى تشقلب انا واقف. أوه، يلا يا عدنان فرجيهم يلا. حركات الفلخ اول اشي نشوف عدنان. سهل كتير. اول اشي هيك، لا بدنا نمسك هيك. بعدين هالحركة يعني صعب شوي تخدري الاجر. وبعدين الرجل التاني ننتقل لل second round of the هسه عملتها. وهلا الحركة هاي الحركة هاي يعني okay. هسه حركة أن نكون على اجر واحدة عشان نتعلم الفلخ، يعني نكون عندنا هيك رياضة. شاطر عدنان. هلا هلا يا عدنان الحركة الثانية. هاي الحركة أن نعمل هيك يعني صعبة. لا خلينا آخر واحدة. حركة فراش هيك. خلينا نعمل هاي. هيك هيك عدنان شوف حركة الفراش. صح. هيك. بعدين هاي ال two round the second. هسه هاي. لا الرجل الثانية هيك. okay الرجل الثانية يلا. هيك. بس هسه المتابعين الفراشة هيك، الفراشة في الفراشة. طب ماشي يلا. بعدين رح نعلمهم ال exercise. شاطر. لا لا حطي هون راسك هيك هيك. الله. شاطر. هسه بدنا نرجع لكم يا حاج الحركة. متابعينا الكرام، يعني كانت زي هاي. متابعينا الكرام، هلا عدنان رح يصير مدربكم الجزء الاول. عدنان دربهم كيف عملت هالحركة. هاي اول حركة نعمل كان بسويها على السرير، سويها على السرير هيك. كنت علمتك على السرير. بس او شي علمتك هون على السرير عشان اذا خبطنا راسنا، عشان اذا ما بتعرفوا تعملي وحابة. يلا شاطر. لازم اول اشي كيف نعمل؟ الحقيقة اول اشي نحط ايدينا هون. لا هيك نعمل. لا نعمل من هيك بعدين. لا هسه متابعينا الكرام انتوا فهمتوا لعدنا. اول اشي شو عدنا فهمتهم؟ فهمتهم انه يسووا هيك ايدهم. اول اشي نسوي لا نفتح اجرينا هيك متابعينا، بعدين نعمل ايدينا هيك، بعدين تعملوا هيك رجليكم، بعدين نلفهم بسرعة هيك عشان ما نخبط. صح. شفتوا؟ هلا الحركة، هلا اللي الحركات اللي الحركة اللي علمتكم اياها على السرير نحن نعملها على الارض، ولازم تجربوها على الارض. طب هلا. يلا السيارة زي الحركة اللي علمتكم بس هسه هيك. يلا عدنا نسوي هيك استنى شوي. جرب السيم الكرسي هذا، خلينا نحطه هون. هون راح يسمعون هذا عدنا. الكرسي لا. يلا عدنا نروح نسوي هناك. نسوي هيك زي ما علمتكم، بعدين نروح هيك. شاطر. هلا رح نتعلم ال exercise. لا يعني التشقلب. لا يا عدنان خلاص، لا بيعرف. يا متابعينا الكرام اذا مش عارفين التشقلب، خلي عدنان نعلمكم. اول اشي اعمل ايديك هيك. تحطوا راسكم هون. يلا حط راسك. بعدين اعمل له هيك. استنى، مش هيك، استنى. قبل متابعينا الكرام متابعين طلع. بنحط هذا اللي شايفين. اول اشي يا متابعينا الكرام، اول شيء هيك نعمل هيك. لا يا نعمل. رب تقدر بعدها. شايفين؟ استنوا، هيك بدنا نعمل هيك، تحط راسكم وكفي عدنا، بس عشان وضحت لكم اللي تاعت عدنا. يلا عدنا. طلع. اول حاجة نعمل هيك. بعدين لا مو هيك، هيك عدنان. لا عدنان هيك تحط هيك. okay يلا. نخلي جي مسافة، وهاي نعملها هون، نطلعها برا شوي يصير. طب يلا. بعدين نعمل هيك ونجعل صباعنا هيك زي ما انتم شايفين هيك، نجعل صباعنا. وابدأ. بعدين نعملها هيك. إذا ما عرفتوا احضروا قناتي وبتلاقوا الجزء الثاني، بس إن شاء الله رح ننزله بعد بكرة. يلا يا عدنان. بعدين نعملها هيك زاد الإجرين نضعفهم. رح يكون عندنا five استني يابا. five جزء، يعني 5 بعدين جزءات. نصعدهم الاثنين زي هيك، بعدين 3 2 1 go. شاطر. هلا يا عدنان بدنا نسوي.